ساعات ما تحتاجيش تخمام، التاج توالمك بالتمام، كل ما تحتاجيها حاضرة، تسهل لك الخدمة في كل مرة. مولات التاج عمرها ما تحتاج. كل تارتينو عنده اللي يحبو، كل لون والبنة ديالو. Gouda، Edam ولا nature، كل واحد معاه aventure. وانتوما واش من تارتينو كويستو تحبو؟ تارتينو كل واحد يلقى ذوقو. واش à l'aise؟ ثانوي تبناج حاضر، parasol حاضر، les palmes بنوا دار. يا اخي روشيات روشيات روشيات. يا تفاهموا déjà سخانه طرطق لنا la glace. مع واتر فروتس عيش البرود. الدهون لاصقة محروقة، الدهون دايرة حالة، وش هو الحل؟ آجل بيكاب فور بفعالية مضاعفة يقضي بسهولة على الطشات الصعاب والدهون وينحيها كليا. بتركيبة خاصة ومطورة ديكاب فور ينحي جذريا الدهون من العمق وكل شيء واللي يلمع. آجل ديكاب فور يستعمل على بزاف الأجهزة والصحون. آجل ديكاب فور يقضي على الدهون وين تكون. مراد وين راك؟ شارجيت لي 100,000. يما شريت قلب اللوز في الحومه وراني جاي. حقا كيفاش درت هذاك الدعاء؟ شحال عجبني. حاجة سهلة، اعطيني التليفون. يما ما قلتلكش موبيليست متعمره كل يوم وتقدري تربحي. الله اكبر الله اكبر يا رحمن. الو، انت تان عندك الدعاء، عيط لك باش نقول لك. ايه وراتها لي بنتي سميرة، ان شاء الله نربحوا عمره ونروحوا كيف كيف. ان شاء الله. ضيوف الرحمن تعود في الطبعة الثانية مع نغمة ليموبيليس. تقدروا تربحوا عمرة كل يوم طيلة شهر رمضان. شكلوا étoile 680 dièse وحملوا الأدعية والأناشيد مجانا. موبيليس، معا نصنع المستقبل. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. كاين هذاك اللي شفناه تاع لتحت appartement bien هذاك، وكاين هذا دوبلكس هذا. وشنو هذا؟ تصبري عليه واحد 6 شهور باش يوجد. هي في الحقيقة الزوج عجبوني، هذا parce que جاي كيما نحبو open space et tout، والاخر parce que قريب للبيرو تاعك. اما نخليك هنا خير، تباني صغيرة بهاد الحوايج. عمري علاش جينيتك؟ عندي حتى مشكل انايا. طومي. هاي انت المخلوق، انت عاد المخلوق، جيبو باب عليك. افتح بلال، افتح، على بالك هنا بلال، افتح بلال. رضا ما تخافش، افتح. راك تمهبل ياك، نحل في الرجال باش يحرقوك وانت تسنى في علام يخبيك. حتى انا راني حاصل، اللي فرها لي الاول راني معاه. اسمح لي mais انت ماشي راجل خو، وليت تبان لي صغير على بالك. حبيت دير les problèmes مع الناس هكذا ولا كيفاش؟ بصح علاش راكم تخطبوا عليا؟ ياك راني مخلص نروح بدراهمي. رضا ما تزيدش تجيب لي سوق دراري هذا. ولا ولات في risque، ما كاش اللي راهم risqué كيما انا. ودوكا فريتوها لي. فريا وجد روحك، غدوه نعيط لك ان شاء الله. ما تخافش، أني معك. يا علاب، يا علاب، يا علاب، يا علاب، يا علاب. واش يا خو تعرش من البرا، ما تعرفش تطلع للدار. اروح، واش خصك؟ خلاص ما فيهاش، يا يروح عندهم يا يحكموه. ما تعيطش، راك شت يماه وما سمحتلوش. يا خو ما تعيطش، خوك هذا يماه ما سمحتلوش، بصح تاع خوك قتل. قتل ومن بعد ما قتلش، اللي غلط يخلص. غلط لو كان عينو ما يديرهاش. علاه يا خو راك قلتها، غلط انت، غلط جوزت الحبس، انا جوزت الحبس وتعرف كش داير الحبس. تحبوا لخوك، خوك هذا يا خو. بصح قتل. قتل لا، انت تاني قتلت غلطه، هو قتل غلطه ماشي بعماده يا خو. هاي وكي ندخلوه الحبس حمزة راح يولي، اهدر معايا راح يولي الله يرحمه. علاش تخسر له حياته يا خو؟ خوك هذا يا جدك خوك. خليني ندبر راسي. اسمع، روح تريح، روح تريح وليدي، روح روح روح. شوف يا خو، لا لا ما فيهاش يا سيت نصوفيه، انا زعما خبيته باش نهربه، باش نسلك له حياته، هو يهرب لي من الدار. شوف يدير. مساء الخير عمري. اش كيدير هنا؟ جيت نشوفك. قلت لك ما تزيديش تجي، خرجي روحي. علاش ما نجيش؟ ما تجيش، c'est bon خلاص. ياك انا مرتك. كنتي مرتي. مازالني مرتك. Non، فاتحة بطلت، طلقتك، ما سمعتيهاش، راكي مطلقه. مانيش مطلقه ومازالني مرتك. بالعقل، ما تعيطيش. خلاص ديري في راسك بلي c'est fini، خلاص بيني وبينك تربح. كيفاش هادي c'est fini؟ الخير اللي درتو كاع نسيتو. نسيتو. الوقفة اللي وقفتها معاك كاع نسيتها. نسيت. كي كنت في الحبس نسيت. نسيت. انا اللي وقفت مع يماك. نسيتها. انا اللي وقفت في كلش. بيرو هذا شكون يدير؟ شكون يدير لك كلش؟ شكون؟ ليندا. ودوكا ترميني هكا ياك باش تروح مع واحد اخرى. راهي تسنى فيا برا، ça va؟ معلم نبغيو نعاودو كلش من جديد، نعاود ندير واش تحب، ندير لك واش تحب، ولا غير ندير لك واش تحب، ما تخلينيش برك. هلا ما تخلينيش، ما عنديش وين نروح، على بالك ما عنديش وين نروح. انت دبري راسك. وعلاش علام؟ دبري راسك. وحرام عليك، هذه الوقفة كاع دير لي هكذا علام، انا نستاهل هكذا. روحي. انا نستاهل. روحي. ما نروحش، نقعد انا. نقعد انا وياك، تفوت معايا، انا وياك نموتوا كيف كيف. بعديني. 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 ما تخلينيش. بعديني. ما تخلينيش علام. بعديني. علام علام ما تخلينيش، علام ما تخلينيش، ما تخلينيش علام، ما نقدرش نعيش بلا بك وما عنديش وين نروح علام. دوك يولي، دوك يولي علام، نعرفو نعرفو علام، ما تخلينيش، ما عنديش وين نروح، ما عادش يخليني انا، ما يخلينيش، ما يخلينيش، دوك يولي نعرفو. علام علام اشا تهربي ومو عيطيلي سقسي عليا نهضروا تفهمي واش كاين. كان بالك بلي خوك هو اللي قتل حمزة. حمزة عمي ما قلتليش ما حطي روحك في بلاصتي، انا ما خبيتش على خويا، انا حوست نفهم واش دار. دوكا خلاص راني سمعتك، يوم بعد خلاص مكتوب بيناتنا c'est bon. ما تخشنيش راسك رزيقه، انا نهضر معاك، عطي وقت لروحك، ما عباكش واش حيصرى منا الغدوه. انا c'est bon ديت décision تاعي رؤوف، خلاص قلت لك قطع المكتوب c'est bon. راني نهضر معاك. déjà شنو هاد الماكياج اللي كي دايراتو؟ كش واحد بدلك عليا ياك؟ نكبروا نستعقلوا حنا، عقلك مازال قدنا هكذا، وقتاش تكبر؟ راني نهضر معاك، وين كي رايح؟ اقعدي الله ما عندك وين تروح. ماشي انت اللي décider ونروح دنا. راني نهضر معاك. نحي يدك دنا. ما كاش لي يد. نحي يدك، ما تزيدش توشيني، انا اللي ن décider، حياتي هذه، واحد ما ي décider في بلاصتي، ادنا. هيا البنات ساعة سلعة شابة، سلعة شابة، ماشي ندير راحة. اوه صليحة، مسا الخير. مسا الخير بنتي، واش راكي؟ هنايا؟ اي مازلت هنا، واش ندير؟ انا عن بالي خلاص، عن بالي ترفهتي. تعرفيني؟ نعرفك. انتي بنت دوجة الله يرحمها. انا هي بنت دوجة. Mais خالتي صليحة، بصح سمحي لي راكي غايدتني بزاف بزاف. علاش راني غايدتك؟ راني نسرق ولا نخطف ولا واش راني ندير؟ راني نخدم على ليتيمات. يا ماناناش 412، لو كان ماشي شوية نندب لك بالقرداش. واشنو واش صبتيني ندير؟ صبتيني نسرق ولا نخطف ولا مازلتو تلبوا فيا؟ ما كفانيش واش دارت لي ديك المسوده الصباح بكري مع صباح ربي، جابت لي المرض جاتي كملت عليا انتيا، في عود ما تجي تباركي لي مع صباح ربي. اوه خالتي صليحه مازال كي تجي قليله. عطيني رجليك سوت حلايسك. واش حوسنا عليهم الدنيا كامل، الريحة تاعهم ما كاش. ايوا والبياسه كيف كيف ما كاش. شحال بيقول؟ بيقول خويا سرقني. خويا وليد يما وبابا لحمي ودمي يسرقني، كاع واش درت له؟ هدر. علاه مش ديتوش جدو؟ علاه علاه؟ هذا ما يكون غير حقه هو اللي دار سكارا فيك، نسالها لك ça fait longtemps، donc c'est pour ça utilisa خوك. شوف يا خو، انا بالي لا بحقه لا بيك لا بخويا، pièce نسحقها نسحقها. كن ماني دير كلي شغلك راهو مقضي. ماشي ندير، افريها افريها راسي، افريها. الحرايمي تاع اللام نعرفو مليح، ما توريهوليش، ان شاء الله برك تتخلط بيناتهم ومن بعد نعاود لك. واش بيه وجهك مكشر هكا؟ شفت رزيقه. قالت لك لا لا. ماشي رزيقه، وليدك بلال. بلال؟ وش به بلال؟ وش صرالو؟ حكموه؟ حكمتو la police؟ انطق. وليدك حرق مع رضا وليد الصيد. يا ربي، وهادو ما التابعة مورانا، ما يخرجوش من حياتنا درك. انا نعرف واش ندير. واش راكي تزيدي ديري؟ واش راكي تزيدي ديري؟ مازال تزيدي ديري، مازال. راني وحدت في الله يا بنتي على حورية كيفاش كملت حياتها. شكون يقول تولي هكذا يا وختي؟ نعم نصحتها ما سمعتش كلامي يا بنتي، دراهم الحرام يروحوا في الظلام. نهام نصحتها ونهام قلت لها وين كانت وين راهي درك، سبحان الله العظيم. قلت لها بالاكي ما تدخليش الحرام لولادك، ما سمعتش كلامي. قالك لي ما يقالش زمان العقوبة يمشي يجي على راسو مكبوب. نقول لك رزيقه، زمان كانت تغيدني بصح بعد واش دارت فينا ربي سال الله يخرجنا من دار الدنيا سالمين يا ربي، الله يخرجنا من دار الدنيا سالمين. شوفي عمتي، انا حنولي نحوس على خدمة دوكا وما زيد نسمع ني على خالتي حورية ني على ولادها. C'est bon. عندك الحق بنتي، هذوك الناس دار بيبي ما يحلوا ما يحرموا، بصح بالك ترجعي لها الكادوات. عندي ما ندير بهم، نرجعهم لهم. وعلاش يا اختي هذا عرق جبينك؟ علاه عطاتهم لك باطل؟ خدمتي عليهم بنتي. لا لا. جات الشابة بنتي، توحشتك، توحشت بنتي. ندير لها ديك الطفيره قبل ما ترقد ما درتيهاش. روحي ندير لك ديك الطفيره بنتي، هي توحشتك الشعر الحرير. الله الله. نوال بنتي ما تزعفيش، كاع نغلطوا في حياتنا كي نكونوا صغار، كاع نغلطوا في حياتنا. قال لك الله يعطيني 100 محنة وكل محنة تزيد في الراس عقل، بصح تعلمي. شوفي وين وصلت حورية كي ما سمعتش الكلام. ندير لبنتي ديك الطفيره الشابة تشفاي عليها، نغني لك هذيك الاغنية اللي كنت ترقدي بها. وليداتي كبيشاتي كليتوشي شربتوشي ما كلينا ما شربنا غير الديب يتبع فينا. يحقوا تيكي يا اخو. اوليك كلش واجد. مالي صاحبي. يا اخو انت ما تجيش معايا. ما نقدرش نجي معاك بلال، انا c'est bon هنا نحبس. اسمعني مليح نقول لك. l'arrêt الاولاني تلقى السيد يستنى فيك هكذا. يا خوك تهضر sérieux؟ نروح في ضمانتك. كسرش راسك بلال، ماناش نلعب ولا هكذا. même دوزانك تلقاهم كاع في الكروسه. Bon courage صاحبي، تهلا في روحك. تهلا لي في روحك حق. ما تخافش. صح. واش رؤوف؟ واش كمال؟ واش كان؟ يا خو شفت خوك بلال وكانوا يتبعوا فيه الدولة. دولة؟ كمال راك صاحك في عقلك. ما تبداش خو، راني صاحي 100%، عن بالي راني نهضر. تعرفني كي نقول لك عارف صلاح تخلص. معليش وين شفتو؟ شفتو في الميطرة في صحتو هذا، وعلى حساب ال mouvement هذاك officiel يحكموه ما يسلكش. كمال ما بداش تعيب فيا، وقتاش هادي شفتو؟ مقبل باك. صح اخو صح. ارواح ارواح على الدخان. هاك paquet عزيز. خلاص ارواح ارواح. وش بيك مقلق رايح تجري؟ شقيت لك من البعيد ما الاخرك هارب. اسمع اعطيني هبلة شي واحد كبنات تسمع. حياتك كاع تقعد تطلب ما تسقمش. ما تبداش خو، نتوما درتو دراهم ما بانش عليكم، زواوله ما بانش عليكم. واش خو؟ ارمي على ولاد حومتك. كمال عندي 50 نمدها لك وخطيني روح. صح خو. خسارة عليك طايح بلا بيا. عين النعجة، عين النعجة. اسمح لي بوعلام طولت عليكم. رضا هيا نروحو نخرجو من هاد الحومة. الحومة هادي مش كي راح نقدر ننساها. كي كنت في الحبس كان على بالي بلي راح نولي، بصح دوكا خلاص. توكل على ربي خويا. شوف علا مش راح نهضر معاك، عبالي تبدا تقول لي على بالي ونعرف خير منك و30 سنة خبره وانا قراها. درت l'enquête وعلام اللي دارها officiel. شوف علام يقادرني ونقادرو ونعرفو بلي ما يديرهاش خاطيه. حكمنا عادل الفرطاس وقرب كل شيء وقلنا كيفاه بدلوه. عبالك بلي علام خدمها مع الحراق ليلة ال départ، حتى كاماتشو كي هدرت معاه confirma لي. واش لحقك الكاماتشو؟ واش داك ليه انت؟ وين تعرفو؟ خي قلت لك la dernière fois خليني ندبر راسي. دوك نعيط له ونشوفه. حط التليفون، حط التليفون منا وروح. غير انا اللي نهضر مع كاماتشو وغير انا اللي ن traiter معاه، والطريق من الشرق للغرب انا اللي نسيرها. كبرت وليت تهضر على الكبار وليت جالس الكبار. c'est normal نكبر علاو، الصغير لازم يكبر والكبير يلزم يعرف كيفاه يريح كبير. ما تخافش، تك معايا، حط يدك في يدي ونخدمو كيف كيف وتربح وتدير دراهمك وتعيش bien. حاب تخدم وحدك ربي يسهل. الله يبارك. OK عجبتني. عنده الحق ميلان. سلم عليه. جويدة وحورية يسلموا عليك وقالوا لك الله لا يرحمك يا كتيبة. دريت يا اخي هكذا يصرالي يا روح بالهنا والدمان يا الامان. تاريخ اليوم لا نديرك في بالي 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 ليت القمر يدرك الهيبان. وي واش تحقي؟ قلت لك نسيني، ما تفهمهاش نسيني. يا اخي بعثت لك راشيك، جاب لك كمانتك، كش ما خصك؟ خلاص نسيني يا. اما المرة الأخرى صح. وين راكي؟ مازال كي دوري تما. أنا جاي دوك نجي. oui كاميرا. واش عندنا؟ واش كاين؟ ça va خا؟ ça va. كيفاش؟ ça va خا. واش ما يخصك؟ ما خصني والو. عندك دخان؟ عندي. لا أنا 100. بصح هادو 200. normal. يعطيك الصحة. ما تسحق نعاونك ولا؟ خصني والو يا خو c'est bon. غير صح علام أنا هنا. normal خو ça y est روح. علام سير. روح يا كمار يا خو. أنا رايح. الله يعطيك الصحة. الزوم علام. صح أخويا صح. واش تحقي؟ ما عنديش الوقت. كاع واش درت على جالك، الدل اللي حملته وتسمح فيا هكذا. علم حبسي، ما تحكيليش حياتك، نعرفها بالمقلوب. وقفتي معايا ومديتي لي ودرتي لي وجيتيني للحبس وكلش، ما انا وقفت معاك، خليت لك الدار، الطوموبيل، دراهم، كاع واش يخصك عندك. شوفي، الرجل والمرأة ماشي لازم دايما يقعدوا كيف كيف. وانتي خلاص وقتك. علم انت تاعي انا، هي انتك، هي تموت. تقتليني زعما تقدري؟ ماذا بيا نموت، نتهنى منك، نتهنى منكم كاع كيما راكم. كرهت منكم كاع، طماعين، تحوسوا غير على الفايدة تاعكم، عطيني جيب لي، كرهت. ماذا بيا نموت. حتى انت رشيد. جبتيهم كامل او لا صح تقتليني. استعرب بيك، عندي وصايا صح ما خليها لكش ليك، دي خاينه. رشيد يا ناس قلال درت فيهم الثقة، انت واحد منهم. شكيت فيك واحد الوقت بصح قلت محال، كلخت لي نستعرب بيك. صار راني عارفك خدام برك. تعيش روح عند حورية قولها تهلا في الطفل. يبلغ الهلالية على بالي اللي خلص كتر تمشي معاه، ما تقدرش تعيش بلا معلم. كيما تقول انت علام، الله يربح. والله واحد ما يتوشيني، الله يربح. علام ارفد عمي صالح. اللي توعر في اللعب يا. Oui لازم. اسمع، واش تقول لو كان جيت تخدم عندي؟ وحافظ سرحته هذاك، حب يروح الخارج سرحته. اسمع، تخدم معايا بشرط ما تزغوتش. ان شاء الله عمي صالح. بصح خدمة تاع الحانوت ما فيهاش مدخل شباب. شوف درك انت واش حبيت. باين عمي صالح لازم نترفه، ندير العا، طوموبيل شابه، مبقص، باينة. ضمه. بصح انا نهضر عمي صالح تضمي لي. لا لا عمي صالح لتتني بالهضره. ملي جاكم التليفون ما رفدتوش بالراس، ريسانكم ديما في الارض. ركز ركز ركز. كاش نديرو عمي صالح؟ نعاودو partie جديد. اذا حبيت تزيد تخسر نعاودو. نوض يا وليدي، عندي partie قديمة معاه. اسمع عمي صالح، انتي كازوزه صغيرة. روح. يعطيك الصحة. وغدوه تخلصها ان شاء الله. كيفاش عمي صالح؟ لاباس. حكمه شوية. الحمد لله. على حسب ما شفت تعلمت. رايك نرجعها كما كانت. ايوه normalement إذا راني شافي كانت هكذا. Voilà. واش راك دير هنا؟ يعني مريح. طلق راسك امشي، روح امشي. وانت واش دخلك؟ واش دخلني؟ حومتي هادي وندخل روحي ونفريها معاك كيما تحب، دبزه نجيب لك la police. ما عندك ما تقضي. déjà روح روح جيبها. هيا روح روح، ما نزيدش قلقه كله، روح. اشفع عليه. روح امشي امشي. جات الشابة، صباح الخير بنتي. شوفي كاين سلعه بزاف شابه، شوفي. هادو جدد ولا؟ شوفي هادوك اليديدات العزاز البيضين يوالموهم غير هادو. ها شوفي. لا يعطيك الصحة، ما عجبونيش. واش جيتي ديري؟ جيت برك ن confirmer مازال كيف دلالة، هذا ما كان. واني رايحة. جيتي واش؟ confirmer دا كيف دلالة. جيتي ت confirmer. علاش قالوا لك كنت نخدم طبيبه ولا دلالة؟ لا لا جيت ن confirmer هذا ما كان، parce que ناس طلعت بيها وناس انت مازال كيف دلالة. منين جيتي؟ من باب جديد ولا من باب الجزيرة؟ لا لا جيت منها، كنت جايزة برك. منين؟ عرفتك هذا ما كان. ايا منين جيتي طلعي؟ ايا روحي. صح. قالت لك جات confirmer ياو. هكا ما يتلبوا فيا يسود سعدهم. يا اختي ما تطليني بالحموم، ما تغسلني بالصابون. يا البنات نوضوا، هادي وعتوها la police، نوضوا. ما يسود سعدة يسود حليسه، خلاوني نبيع، ما خلاوني نخدم، ما خلاوني ندير دراهم.